مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الموديول ديال Introduction à l'économie semestre 1. دابا غنشوفو البارتي الثالثة والأخرى في هاد ليكول اللي هي ليكول نيو كلاسيك. كنا شفنا هاد ليكول نيو كلاسيك، شفنا فيها بزاف ديال الحوايج، شفنا فيها ليتيليتي مارجينال اكسيتيرا، لا تيوري دو ليتيليتي اكسيتيرا. شفنا المؤسسين ديالها لي مارجيناليست، لا نوسيون ديال لا غارتي. دابا غنشوفو بان هاد ليكول نيو كلاسيك، هاد لي مارجيناليست كيلعبوا على واحد لابروش ميكرو ايكونوميك. اون ابروش ميكرو ايكونوميك ça veut dire quoi une approche microéconomique؟ يعني تيعتمدوا على la microéconomie. Donc l'approche des économistes néoclassiques relève de l'individualisme méthodologique. Donc هنا les économistes néoclassiques تيعتمدوا على كيدرسوا واحد الفرد، كيشدوا واحد النموذج، يعني كيشدوا واحد لاجون ايكونوميك، ان سول اجون ايكونوميك، واحد البروديكتور ولا واحد الكونسوماتور، وتيدرسوا لو كومبورتمون ديالو. هادي لا ميثود. و ابري كيحاولوا يجينيراليزيو هادوك لي ريزولطا على لونسومبل دو ليكونومي. دونك سي اون ابروش انديفيدواليست، سي لانديفيدواليزم ميثودولوجيك. كنا شفنا هادشي. العكس ديالها هو اللوليزم، هما لي زوليست اللي كيخدموا على الماكرو ايكونومي. هادشي كنا شفناه في الفيديوهات الاولين، نرجعوا لهم. Donc, les néoclassiques, ils ont choisi d'analyser les comportements individuels pour expliquer les phénomènes globaux. Donc, كما قلنا اشنو داروا؟ كيحلوا السلوكات الفرديه ديال لي زاجون ايكونوميك، ياك، باش يحاولوا يشرحوا الظواهر العامه. دونك باش نشرح واحد الظاهره اللي هي جلوبال عامه او لا جينيرال، تمشي كندرس واحد الكومبورتمون انديفيديوال ديال واحد الكونسوماتور ولا ديال واحد البروديكتور. اذا à chaque fois ils vont prendre un individu type qui est supposé avoir un comportement rationnel homo economicus. donc كل مره تياخذوا واحد l'individu type، يعني واحد الكونسوماتور ولا واحد البروديكتور، يعني واحد لاجون ايكونوميك، واحد l'individu، واحد النموذج، وكيحاولوا كيفترضوا بان السلوك ديالو غاسيونيل. كنا شفنا هاد الغاسيونيل يعني عقلاني، يعني اومو ايكونوميكوس. كيفاش اومو ايكونوميكوس؟ هو الي كالكولاتور، يعني كيحسب كل شيء. هو الي ايغويست، يعني كيسبق لانتيري بريفي، لانتيري بيرسونيل ديالو على لانتيري جينيرال. دونك وهو الي راسيونيل، يعني كيقارن ما بين لي شوا وكياخد لو كو لو موان فيبل ولا لو بروفيل لو بلو élevé, le maximum. Donc c'est un homo economicus. Donc donc c'est un individu type peut-être consommateur. Donc l'individu type يقدر يكون un consommateur، يعني تيدرسو واحد المستهلك، غادي يستهلك دي biens. D'accord? Dans ce cas, il va chercher à maximiser sa satisfaction, c'est-à-dire il va consommer des unités supplémentaires d'un bien jusqu'à ce que l'utilité marginale de ce bien devienne nulle. Donc, هذا الكونسوماتور اللي غادي ندرسوه اش تيقلب انه ماكسيميزي المنفعه ديالو، ليتيليتي ديالو ولا لا ساتيسفاكسيون ديالو. يعني غيبقى هو كيستهلك دي برودوي ودي بيان سور على حساب ان بودجي، يعني خاصو ما يديباسيش واحد لو بودجي، خاصو ما يشيطش وما يديباسيش، خاصو يستهلك البودجي ديالو كامل بيان سور. وكيبقى كل مره كيزيد كيستهلك كيبقى كيستهلك دي زونيتي سوبليمونتير، كل مره كيزيد دي برودوي اضافيين. كل ما كيزيد يستهلك ان برودوي، ليتيليتي توتال ديالو تتزاد، يعني هذيك المنفعه العامه ديالو تتزاد، كيزيد درجه الرضا ديالو بشكل عام تتزاد، لو بيان ناتر ديالو تيتزاد. ولكن هذيك ليتيليتي مارجينال غدا تتنقص كما سبق شفنا في لا تيوري دو ليتيليتي. يعني هذيك الزياده الهامشيه اللي تتزاد مع زياده استهلاك واحد المنتوج كتبقى غدا تتصغر، تيبقى كيستهلك من حد ليتيليتي مارجينال ديالو بوزيتيف، تيبقى تيستهلك. دونك من ليتيليتي مارجينال
تتولي نول. كيفاش ليتيليتي مارجينال كتولي نول؟ يعني هذاك البرودوي ملي كيستهلكو ما كيعطيه حتى شي رضا، ما كيعطيه حتى شي منفعه، يعني كتولي ليتيليتي مارجينال نول. يعني مثلا كنبقى نستهلك مثلا كناخذ دي بوم، لا بوم الاولى كتعطيني واحد ليتيليتي مارجينال، كنعاود نزيد نستهلك ثاني واحد البوم الثانيه كتعطيني ايتيليتي مارجينال، كنعاود نستهلك بوم الثالثه كتعطيني ايتيليتي مارجينال. افيغ يا ميزور انا كنستهلك دي بوم، هذيك ليتيليتي مارجينال تغدو تتنقص حتى توصل لهاديك ليتيليتي مارجينال زيرو. سا فو دير كو هذيك البوم ما بقات كتعطيني حتى شي منفعه، دونك تيحبس تيوصل كيشبع. دونك لو ميم ريزونمون سورا ابليكي نفس التفكير ونفس المنطق غنطبقوه على البروديكتور. Alors, il va continuer d'embaucher des salariés jusqu'au moment où la production marginale devient nulle. Donc, تيبقى هو تيخدم العمال، هذاك البروديكتور تيبقى تيخدم العمال، كيبقى كيخدم العمال فين ما تيخدم شي عامل كيشوف هذيك البرودكتيفيتي ديالو تتزاد، يعني هذاك العامل تيزيدو في الانتاجيه، كيزيد يخدم عامل اخر داك العامل كيزيدو في الانتاجيه، ولكن كيزيدو واحد الزياده قل من العامل الاول، تيزيد العامل الثالث كيزيدو في الانتاجيه ولكن الزياده قل من الجوج الاولين، تيبقى غادي كيزيد حتى كيولي مثلا كيزيد واحد العامل تيخدمو ولكن ما كتولي هذيك ليتيليتي مارجينال نول. سا فو دير هذاك العامل كيخدم وتيعطيه صالير ولكن ما تينتج ليه والو، ما كيزيدو والو في يعني نفس دابا مثلا انا كنت خدام بخمسه الناس وكننتج 10 الحبات، زدت السادس وبقيت كننتج 10 الحبات، يعني واخا داك السادس مني زدتو ليتيليتي مارجينال ديالو زيرو، يعني ما زادني والو، بقى عندي نفس الانتاج اللي كان عندي، دونك كنحبس. دونك هنا تنحبس. دونك هنا هذا الغيزونمون هذا تيتسمى واحد لابروش ميكرو ايكونوميك. كنشد هاد النتائج هادي وتنحاول انني كنعممها. دونك وكنعتبر ان هاد الكونسوماتور ولا هاد البروديكتور راه غيكون راسيونيل اومو ايكونوميك. فوالا. دونك هادي حاجه مهمه عند لي نيو كلاسيك. دونك بالنسبه لا تيوري دو ليكيليبر، النظريه ديال ليكيليبر بالنسبه لهاد لي نيو كلاسيك. دونك لي نيو كلاسيك عندهم واحد لا تيوري ديكيليبر، تيقول لك بان لوفر ولا دوموند تيتلاقاو في واحد البوين، وداك لو بوين تيتسمى لو بوين ديكيليبر، تيتلاقاو في واحد البوين تيتسمى ان بوين ديكيليبر. دونك les agents économiques vont se rencontrer sur des marchés. دونك هاد les agents économiques تيتلاقاو في واحد السوق، في واحد المارشي. Dans ces marchés, donc les marchés, il y a des individus qui vont exprimer leurs besoins en matière de biens, c'est-à-dire leurs demandes, et d'autres qui vont essayer de satisfaire ces besoins en offrant des biens. Donc, تنتلاقاو في واحد المارشي ايكونوميك. اشنو هو هذا المارشي؟ هو واحد البلاصه، واحد ليو فين كتكون لوفر يعني العرض الى دوموند يعني الطلب. كاينين الناس اللي باغيين واحد المنتوج باغيين يشريوه، وكاينين الناس اللي كيبيعوا داك المنتوج باش يلبيو الحاجه ديال دوك الناس اللي باغيين يشريوه. D'accord? Donc tout simplement, il y a des agents économiques qui vont demander des biens et d'autres qui vont les offrir. يعني كاينين des agents économiques يعني des ménages ولا des entreprises etc. اللي تيطلبوا دي بيان، وكاينين des entreprises اخرين اللي تيعرضوا هذوك لي بيان، تيبيعوا هذوك لي بيان. يعني هادو دي زاشتور تي مشترين وهادو دي فوندور بائعين. Et cette rencontre entre la demande des consommateurs et l'offre des producteurs qui va déterminer les prix des biens dans un marché. Donc هاد الرونكونتر، هاد اللقاء اللي تيكون ما بين هادوك لي كونسوماتور المستهلكين اللي تيطلبوا واحد البيان وهاد لي زوفرور هاد المنتجين اللي تيبيعوا ديك البيان، هذا هو اللي تيحدد ليا ان بري. دونك لي نيو كلاسيك vont distinguer plusieurs types de marchés. يعني كاين عندي لي مارشي دو بيان اي سيرفيس، كاين عندي لو مارشي دو ترافاي، كاين عندي لو مارشي دي كابيتال ولا لو مارشي مونيتير. لو مارشي دو بيان اي سيرفيس
كاينين الناس اللي باغيين يشريو دي بيان اي دي سيرفيس، الناس اللي كيبيعوا دي بيان اي دي سيرفيس بواحد البري هو الثمن ديال داك البيان. مثلا ديك الخبز ولا ديك البطاطا ولا ديك الطوموبيل ولا ديك الاورديناتور، الثمن ديالو 100 اورو 700 اورو 1000 اورو. بالنسبه مثلا للمارشي دو طرافاي، كاينين لي زوفرور دو طرافاي، الناس اللي كيقدموا الشغل ديالهم اللي هما المواطنين بحالي وبحالكم، وكاين لي دوموندور دو طرافاي هما الشركات اللي باغيين يخدموهم الدوله. ولو بري كيكون هو السالير، هو داك الرواتب اللي غياخدو هادوك لي سالاري. كاين لو مارشي دي كابيتو مثلا كيكون لو بري هو طو دانتيغي، لو مارشي مونيتير. دونك كاين بزاف ديال لي مارشي، هادشي غتشوفوه في ليكونومي مونيتير، غتشوفوه في اس 4 في اس 3 في ليكونومي مونيتير. D'accord. Donc l'économiste Alfred Marshall a déterminé l'équilibre sur un seul marché. Donc Alfred Marshall شد لينا مارشي واحد وغادي يحدد لينا l'équilibre في مارشي واحد، في un seul marché. Donc celui des biens et services. Donc Alfred Marshall هذا كينتمي لو كورون نيو كلاسيك، غادي يهضر لينا على التوازن في واحد السوق ديال لي بيان اي سيرفيس. وقال لك بانه il s'agit d'un équilibre partiel، هو واحد التوازن جزئي. يعني ما كندويوش على المارشي كامل بكاع الانواع ديالو، مارشي دو طرافاي، مارشي مونيتير، مارشي كابيتو، حنا كندويو غير على واحد البارتي اللي هي لي بيان اي لي سيرفيس. Donc dans ce marché on peut remarquer que la demande vis-à-vis d'un bien va être décroissante. Donc كيفاش هاد المارشي هذا، كيفاش داير هاد المارشي هذا؟ هاد المارشي داير بحال هكا، المارشي داير بحال هكا. لنفرض هذا هو لو بري، وهذه هي لا كونتيتي الكميه. غنمشيو مثلا لا دوموند. الا كان البري كيساوي 10 دراهم، الا كان البري كيساوي 10 دراهم، الا كان البري كيساوي 20 درهم، الا كان البري كيساوي 30 درهم، كان البري كيساوي 40 درهم. هنا مثلا 100 حبه، 200 حبه، 300 حبه، 400 حبه. مثلا غنعبروا على هاد البيان و سيرفيس، مثلا الحوت، مثلا لي بواسون، لوفر لا كورب دو لا دوموند نديرها بحال هكا، نديرها بحال هكا. يعني الا كان البري كيساوي 40 درهم، الناس لي زاشتور غيبغيو يطلبوا 200 حبه، 200 في الكونتيتي. الا هبط الثمن من 40 درهم ولا غير 30 درهم، دونك غيولي رخيص. اذا غادا تزاد لا دوموند مثلا غادا تولي 150 170. الا الثمن زاد هبط غيولي رخص، غادا تزاد لا دوموند، يعني الناس غيبداو يشريو كتر، تولي 200 كيلوغرام مثلا. الا تزاد الثمن هبط ولا 10 غيوصل الكونتيتي غادا تزاد، الناس غادا تزيد تشري. دونك هذه لا دوموند. دونك هذا هو لو بري وهذه هي لا كونتيتي. كاين عندي واحد لا كورب ديال لوفر، ديرها بحال هكا. لوفر ديرها بحال هكا. لوفر الا كان البري كيدير 10 دراهم، لي زونتربريز غيبغيو يبيعوا 100. الا كان داير 20 درهم غيبغيو يبيعوا 170. يعني كل ما كان الثمن مزيان، كل ما لي زونتربريز تيبغيو يبيعوا، كل ما كان ناقص كل ما تيبغيوش يبيعوا، حيت ما غيربحوش. والكليان العكس، كل ما كان الثمن طالع كل ما غيبغيوش يشريو حيت غالي عليهم، وكل ما كان الثمن هابط كل ما غيزيدوا يشريو حيت مزيان لهم. اذا الا لاحظنا كيتلاقاو في واحد لو بوين، هاد لو بوين هذا تيتسمى لو بوين ديكيليبر اولا نقطه التوازن. دونك في هاد البوين هذا تيكون عندي واحد لا كونتيتي ايطوال وواحد البري ايطوال. الكونتيتي ايطوال مثلا هي 180 هو الكونتيتي ديكيليبر، والبري دونك البري دو مارشي هو 20 درهم. هذا هو البري ديال المارشي. دونك الا لاحظتوا بان لوفر كي دايره الي كرواسونت، كل ما تزاد البري تتزاد لا كونتيتي اوفيرت، وكل ما تنقص البري كل ما كتنقص
لا كونتيتي اوفيرت يعني يعني لو بري مع لوفر كيمشيو في نفس الاتجاه في نفس المنحى. سي اون فونكسيون كرواسونت. لا فونكسيون ديال لا دوموند سي اون فونكسيون ديكرواسونت. ديكرواسونت يعني كل ما كان طلع البري لا كونتيتي تتنقص، كل ما هبط البري لا كونتيتي تتزاد، يعني سي اون فونكسيون ديكرواسونت مع البري. دونك هذا هو ليكيليبر ديال الفريد مارشال au niveau des biens et services. D'accord? Donc, dans ce marché, on peut remarquer que la demande vis-à-vis des biens va être décroissante par rapport au prix. Donc, la demande est décroissante à le prix. Donc, si le prix d'une marchandise va baisser, la demande vis-à-vis de ce bien va augmenter. Il est tellement bas, t'as la petite Z avec le bien. Inversement, l'axe, si le prix augmente, la demande va baisser. Il est tellement là, طالب على داك المنتوج تيتهبط. هادشي شرحناه في داك هادي. Donc l'agrégation de la d'offre et de la demande donnera une fonction de demande et une fonction de l'offre sur le marché. Et la rencontre des deux courbes de l'offre et la demande هي اللي غتعطينا l'équilibre. Donc شفنا بان la rencontre غتعطينا l'équilibre. Donc هنا donc فهمنا هاد المسألة هادي. Donc, ce point va représenter le prix d'équilibre et les quantités offertes de demande et équilibre. Donc, d'abord الشرح اللي شرحت لكم هنا راه واضح من الهضرة. داكوغ. دونك هنا تيتلاقاو في هذا البوان، وهذا هو البوان ديكيليبر ديال المارشي دو بيان اي دو سيرفيس. دابا عندنا فالغاس ماشي بحال الفريد مارشال. فالغاس اللي هو هذاك ليكونوميست نيوكلاسيك va s'intéresser à la notion de l'équilibre. Donc, غيهتم بهاد la notion d'équilibre. L'équilibre ديال فالغاس est un équilibre général. Donc, فاش تندوي على l'équilibre ديال فالغاس تيكون ان équilibre général اللي فيه كاع لي مارشي، فيه المارشي دو travail، فيه المارشي ديال كابيتو، فيه المارشي مونيتير، ماشي غير لي بيان اي لي سيرفيس. هادشي غتفهمو اكثر في ليكونومي مونيتير. دونك فالغاس كيدوي على واحد ليكيليبر جينيرال. دونك هادي عقلوا عليها الله يرضي عليكم. الفريد مارشال دوى على واحد ليكيليبر غير بارسيال غير جزئي ديال لي بيان اي لي سيرفيس، ولكن فالغاس دوى على ليكيليبر جينيرال على كاع لي مارشي. لي مارشي اللي كاينين هو ديال بيان اي سيرفيس، ديال الترافاي وديال لو كابيتو ديال مونيتير. Donc les prix d'équilibre vont être déterminés par la نفس الحاجه، يعني la demande globale ou la demande ou l'offre globale. يعني فاش تنقول لك la demande globale يعني la demande على les biens et services زائد la demande على le travail زائد la demande على les capitaux زائد la demande على la monnaie. وفاش تنقول لك offre globale يعني تنقول لك offre des biens et services، l'offre de travail، l'offre des capitaux، l'offre de la monnaie. يعني هو غيشوف واحد ليفر واحد ليكيليبر جلوبال. حنا هاد ليكيليبر اللي حددناه هنا هذا راه واحد ليكيليبر بارسيال غير في المارشي دي بيان، هذا راه غير البيان اي سيرفيس، ما جمعناش كلشي. دونك فوالا دابا غنكونو سالينا ليكول نيو كلاسيك، شفنا كاع الافكار ديال هاد ليكول هادي. بقات لينا اخر حاجه في لا بونسي ايكونوميك اللي هو لو كورون كينيزيان. دونك غنشوفو لو كورون كينيزيان، و ابري من ورا لو كورون كينيزيان غادي ناتاكيو لي زيكزامان، غنحاولوا نصحوا لي زيكزامان يعني بعض الامتحانات ديال السنوات السابقه. بالتوفيق والى اللقاء.